قال لك غني الراي، سمعيهم صوتك في الراي. ديري حافظه جماعة الشنطه؟ لا. الداوديه ما حافظه جماعة الشنطه. جمعت وجمعت الشنطة، شديت الطريق اللي ما حافظاهاش بزاف. Dommage، هذه حفظيها، تجي مع الخامة صوتك. عرفت، ديال الداودية زوينة. نغني لك سالوني عليها. سيري عاقل، سيري. يا سالوني عليها وجيبوا لي خبرها. سالولي ماشي سالوني. سالوني. سالولي عليها، سولولي عليها، ماشي سالوني عليها. سالولي عليها وجيبوا لي اخبارها، سولوا عليها وجيبوا، ماشي سالوني انا. سالولي عليها وجيبوا لي اخبارها، ماشي سولوني انا، سالولي عليها هي. ضروري اختي، لا بغيتي، هذا راه domaine ماشي ديال اللعب. الا بغيتي تدخلي لهذا ال domaine دخلي له سامعه مزيان، ما تبقايش غير مصندحه. واحد المشكلة، ما تنحفظش. ايوا ابراهيم، عمرك ما غادي تلقاي بلاصتك. واش كاينه شي مغنيه ما كتحفظش؟ راه ما يمكنش. سيري. يا سالولي عليها وجيبوا لي خبرها، إلا راها مغبونة. علاش خبرها ماشي خبارها؟ علاش خبرها؟ علاش كتلعبي في الاغنيه؟ سالولي عليها. بطريقتي ولا ما كاينش طريقة. مازالها تجبد عليا، ولا خلاص راهي ناسية، ما تحكولهاش واش راه صاري مية. مية ومية، ها مية، ها مية، بيا ولا مية اختي ولا لا؟ ما علاش انت كتقفقفي وما قدامك حتى شي واحد؟ شروق، الا بغيتي vraiment تدخلي لهاد ال domaine، surtout الغناء فيه مواجهة مباشرة مع الجمهور، ما عندك لهاه لهاه، بحال الكوميديا. يعني لما ضحكوش غتحسي براسك موقف محرج، ولا ما سلطنتيهمش غيركبك le trac اكثر ما هو فيك. يعني هاد ال domaine هذا ما كيبغيش le trac، خصك تنفسي تنفسي، راه مش تنفسي وفهمتيني، وخدمي على راسك وغني، طلقي الاوكتافا. خاصك تكون عندك déjà ثقافة موسيقيه، تعرفي شنو هما عرفتي شنو هما الاوكتافات؟ ما عارفاش مقامات؟ عارفاهم شكون هما؟ شتي، الا ما عارفه لا octave لا مقام لا سلم. انا صراحة ما دخلتش. هو داكشي ديال سيري العيطه وهني الشعب. ويلي، دابا بيني وبينك يونس، انا تجي معايا العيطه. العيطه هكا تقدي على العيطه انت؟ العيطه راه مدرسه، تتقدي على تحفظي بعدا العيطه. اجي وحفظ العيطه، العيطه راه مدرسه.